السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اخباركم؟ واش راكم بروكا؟ اليوم غادي نديرو واحد الاكله جديده اللي هي عباره على الجلاش. غنعمروه بالكفته. الجلاش هو اللي كيديروا به داك البقلاوه وداكشي. حنا اليوم غادي نديرو حشوه مالحه وغادي نعمروه بالكفته. عندنا نص كيلو ديال الكفته، وعندنا هنايا جوج ديال البصلات مشلضين مزيان، وعندنا العطريه. وغادي نبداو التحضير ان شاء الله. هانتوما حبيباتي وجدنا هاد الطاسه، حطينا فيها شويه ديال الزيت اللي غادي نشحروا فيه البصله، ودرنا شويه ديال المسكه الحره. انا عندي هنا شويه ديال المسكه الحره، ممكن نتوما ديروها اختياري، انا تما نديرها باش تنسم بها. المهم غادي نستناوها حتى وكان تذوب داك المسكه الحره، ومن بعد غنرميو فيها البصله ونبداو نشحروها. من بعد ما دابت المسكه الحره غادي نشدو. طبعا انا دايره بصله بزايد، ما دايراش غير دايره 4 ديال البصلات. هنايا نتوما غتحتاجوا غير 2 ديال البصلات ماشي كثر، حيت غنوجد حاجات وحده اخرين. فقلت بالمره ندير البصله اللي عندي 4 ديال البصلات. هنا غنبقاو نشحروا البصله حتى تيتحيد منها داك الماء ديالها باش ما تتعذبناش. من بعد نحطوا الكفته دغيا كتشحر لينا، غنخليوها تتشحر ونرجعوا نديروا عاوتاني الكفته ديالها. من بعد ما بدات ها هي البصله بدات كتنشف من الماء ديالها، بغيت غير نوضح لكم شنو هو الورق ديال الجلاش. الورق ديال الجلاش هو هذا، تيكون معبأ بهذه الطريقه هذه. اولا ممكن الا كانوا دي باتيسري كيديروا الحلويات الشرقيه ممكن تمشي عنده وتقول له يعطيك بالعبار. كاينين بعض الحدين كيبيعوهم هكاك بالعبار. دابا غادي نشدو غندوزو المرحله الثانيه، هي اننا نحطو الكفته على البصله هكا، ونبداو نحطو العطريه قبل ما نخلطو باش الخليط كله يتجانس معنا. تنحطو شويه ديال التحميره، غير سنينه ديال التحميره. انا تنفضل التحميره، تعجبني لو غو ديالها، الطعم ديالها كيعجبني. شويه ديال الكزبره مطحون. الكفته اللي دايراها انا ما دايراش الكفته ديال البقري ولا د الغنمي، انا دايره ديال لادان. كما كتعرفوا لادان خصها العطريه باش تنسم وتجي زوينه. نديرو البزار، درنا شويه ديال الكبه الصفراء، ونديرو شويه ديال البزار، واخيرا غادي نديرو الملحه. العطريه كتختلف من واحد للثاني، كل واحد كيفضل. غادي نقصو شويه العافيه باش الكفته تاخد وقتها، وملي تشحر نرجع لكم عاود. من بعد ما تشحرات الكفته قربت تنشف من الماء اللي فيها، انا عندي شويه ديال الربيع، ما عنديش الربيع طازج، درت غير ربيع مجمد. ها هو غادي نزيدو على هذه، وغادي نزيد معاهم واحد شويه ديال الهريسه، ولكن حتى نطفي عليها وعاد نزيد. عندي هريسه تنجيبها هنا تنحطها في هاد القريعه هذه، نزيدها ونقلب هكا باش انها تحك شويه. ودابا نوريكم كيفاش ديروا الا بغيتو الربيع يولي عندكم مفرتت. ملي نطحنوه يولي مفرتت، ونوريكم كيفاش الا جبتوا الربيع وبغيتو تنشفوه داك الساعات بلا ما تستناوه يتقطر. غنوريكم واحد الطريقه زوينه وسهله ان شاء الله. شي فيديو هكا نديروه يسهل عليك، الربيع تيجي مفرتت وتينشف ديك الساعات، ما تياخذش بزاف ديال الوقت باش ينشف. غنخلطوه واحد شويه باش يكون مع بعضياتو، ومن بعد
غنزيدو ليه الهريسه. ها هو تبدا اختياري، انا تتعجبني لي غو ديال الهريسه في هذا مع اي حاجه تعجبني. فوالا كنخلطو مزيان وكنخليو هذا الخليط يرتاح في البراد، لان ما ينفعش ان حنايا نحشيوه وهو سخون، لان الا حشيناه وهو سخون غادي يفرتك لينا داك الورقه اللي عندنا، غادي تفرتك كلها. غادي نديرو لها بحال هكا. في هذا الاثناء غادي ناخذ واحد شويه ديال الزبده مع شويه الزيت، وغنحاولوا نسيحوهم على العافيه ونخليهم حتى هما يبردوا مع هاد الكفته، ونرجعوا باش نبداو عمليه الحشو. بعد ما برد الحشو دابا غادي نحلو هاد سميتو هاد الورق الفيلو. الا مشيتو للسوبر مارشي وبغيتو تسولوا عليه، هو سميتو عجينه الفيلو، دقيقه جدا لكل الاستعمالات. هو سميتو الفيلو. دونك نخرجوها بحال هكا. هي باش تكونوا على بال، هي ما تتبغيش الهواء يضربها، يعني هي الا بقات متعرضه للهواء بزاف واحد الفتره كبيره ما تتهرس كلها، كتكسر وما كتبقاش قادره انك تستعمليها. نفضل انه انت تاخدي ورقه اللي غتستعمليها. هي نزولوا لهاد البلاستيك، نجر ليها من هنايا شوفات. كتاخدي الورقه اللي غادي تستعمليها ديك الساعات كترجعيها، هي كتكون بهذا الشكل هذا. تاخدي مثلا هاد الورقه هذه غادي تستعمليها، خصكم تتعاملوا معها غير بشويه لان هي دغيا كتقطع غير كتكسر. تاخدي منها هذه هيك، ها هي ديجا هذه راه مكسره، ولكن ماشي مشكل، حنا نتعاملوا معها واخا هي مقطعه غادي نتعاملوا معها، ما عندناش اشكال. غادي نجيبوها هكا بالطريقه ياك. هذه بان ليا مهرسه شويه، ما سي با غاف. غادي نديرو ليها هكا، وغادي نجيبو هاد الزبده والزيت اللي قلت لكم قبيله خصكم تسيحوه. ها هو كتبداو تدهنوها بهذه الطريقه كلها خصها تدهن. انا غنوريكم اول وحده كيفاش غندير ليها، ومن بعد نتوما غادي تستمروا على نفس الطريقه حتى وكان تساليو كلشي. علاش حنا كندهنوها؟ باش كتجي مقرمشه، كتجي مفلفله، ما كتجيش وحده لاصقه في وحده، بحال الفكره ديال الورقه ديال البسطيله كتجي كل وحده بوحديتها. ها من بعد ما دهناها اش غادي نديرو ليها دابا؟ غادي نشدو ورقه واحده اخرى وغادي نحطوها فوق منها. سمحوا لي غنجيب بلاطو واحد اخر هنا باش نتحكم في الورقه مزيان. فوالا وغادي نحطها هنا عاوتاني وغندهنها. فوالا نكملها حيت هي كيف ما قلت لكم راها مقطعه، نورمالمون ما كتكونش هكا مقطعه، مي اون بو ريان فير. صافي حنا غنمشيو باللي عندنا نديرو هكا وتندهنوها حتى هي بحال ما درنا الاخرى بنفس الطريقه بنفس الاسلوب، ونمشيو هكا ندهنوها مزيان. لحيت هاد الورقه هي اصلا ناشفه، فما يمكنش ان حنايا غادي نخليوها هكا ناشفه، ما غتجيش زوينه. وحتى منين غادي طيب غتلقى الشنايف ديالها كلهم طلعوا الفوق. غادي نشدو الحشو، نجيبو شي معلقه
باش نعرفوا نتحكموا. غادي نشدوه ها هو الحشو من بعد ما برد، وغادي نبداو نرصوه هكا. كتسمعوا الصداع سمحوا لي راه حله البالكون لان راه كاين شويه ديال الصهد اليوم، وانا اصلا ما تنبغيش الدار تبقى مكمكمه سورتو ملي تيكون طياب. فوالا تنحطها بحال هكا وتنجي هنا تنتني. ما عرفتش واش تتشوفوني ولا لا، نحاول نهبط لها كام بشويه. ها غنتني من هاد الجنب وغنتني من الجنب الاخر بنفس الطريقه، وغندير ليها هكا وغنحاول انني نثبت يدي ونلويها ولكن ما تزيروش بزاف، يعني لوي وخليها يديك شويه مرخوفه. فوالا لويها كملي. فوالا وهي الورقه ديالنا تلوات. من بعد نشدو الصينيه ديالنا وغادي نحطوها فيها، نسوها بحال هكا ونحطوها. اهم حاجه داك الجنيبات اللي كانوا يبقاو لتحت باش ما يطلعوش في الطياب، يطلعوا مع السما. فوالا غنكملوا هاد العمليه بنفس الطريقه ونرجع لكم من بعد ما لويناهم. هذا هو الشكل النهائي. انايا حاولت نشكل شويه، درت شويه على شكل محنشه وشويه بحال هكا، قطعتهم بالموس بحيث انهم منين تيطيبوا تيكون ساهل. ملي كنسالي كندهنوهم عاوتاني، لان كيف ما قلت هاد العجينه هذه ناشفه، حنا غادي ندخلوهم الفران وغيكونوا محتاجين انهم يتحمروا. فوالا غادي نحطوهم في الفران وغادي نخليهم يطيبوا واحد 15 دقيقه باش نوجدوا ليهم بيضه وكاس ديال الحليب. نعاود بيضه وكاس ديال الحليب الكميه ديال الحليب طبعا كتفرق على حسب الكميه وعلى حسب الصينيه اللي غتحطيها. فانا على حيت الصينيه شويه عندي كبيره غادي نحتاج كاس ديال الحليب ما عامرش، كاس ديال العنبه وفيه بيضه وفيه شويه ديال الملحه وشويه ديال الابزار. حبيباتي هذا هو الشكل ديالو ملي تيكون غير الصيام. كنشدو دابا كنشدو هذاك الكاس اللي فيه البيض والحليب كنحركوه وكنكبو عليه بحال هذا الشكل هذا. وتنعاودو ندخلوه للفران. واو حبيباتي من بعد ما طاب كيكون الشكل النهائي ديالو كيكون بنين. انا قطعته هكا من الفوق من هاد الجناب هادو قطعته باش يكون سهل. درت شكيه ديال المحنشات وداكشي. جربوه غادي يعجبكم ان شاء الله. هو بنين وتيجي مقرمل وتيجي بنين ان شاء الله غادي يعجبكم. شكرا وبارك الله فيكم، نهاركم مبروك.